السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه السيونس إن شاء الله غادي نهضروا على لي سومي كونديكتور، يعني غادي نديروا أول سيونس لي سومي كونديكتور. ألوغ باش نفهموا لي سومي كونديكتور غادي نديروا واحد لي زيتاب، بويسكو لي سومي كونديكتور يعني هما عبارة عن مادة. بالنسبة لهاد لي سومي كونديكتور هما عبارة عن مادة. دونك حنا أول حاجة شنو غنديروا؟ غادي نشوفوا شنو كنقصدوا بلا ماتير، غنديروا واحد التذكير فيها وغنديروا مناش كتكون هذيك لا ماتير، عاد نوصلوا لهاد لي سومي كونديكتور. يعني هذه هي كنظن انها لا ميور ميثود بور يعني كومبروند فاسيلمون هاد البرانسيب ديال هاد لي سومي كونديكتور. فوالا غادي نقراو هاد لا ماتير شنو كنقصدوا بها، بما ان هاد لا ماتير يعني تقدر تكون عندها 4 ديال الانواع اللي تقدر تكون فيهم. تقدر تكون ماتير ايزولون يعني ماده عازله، وتقدر تكون ماتير كونديكتور، وتقدر تكون ماتير سومي كونديكتور. يعني قبل ما ندوزو لهادشي اول حاجه خصنا نعرفوا شنو هي لا ماتير اون جينيرال، يعني نهضروا على لا ماتير اون جينيرال، عاد نشوفوا هاد يعني الانواع ديالها. لا ماتير اسكو كومبوز توت كورب، يعني هاد لا ماتير كتكون من الجسد، يعني من الجسد. نقدروا نقولوا بان لا ماتير هي عباره عن جسد، يعني الماتير هي عباره عن جسد، لان كل جسد فهو عباره عن ماده. فوالا سيتادير ايتين سبستانس ماتيريال، يعني هي عباره عن واحد الماده عندها واحد لي كاركتيرستيك فوندامونتال. يعني شنو هما الكاركتيرستيك فوندامونتال؟ يعني عندها واحد الخصائص اساسيه. شنو هما الخصائص؟ هما لي طوندي اي لا ماس. عندها جوج ديال الخصائص هما لي طوندي اي لا ماس، يعني التمدد و لا ماس اي الكتله، يعني الكتله هي لا ماس. فوالا شنو كنقصدوا بلا ماس؟ يعني التمدد راه معروفه. اما لا ماس شنو كنقصدوا بها؟ بان كل ماده عندها كتله. يعني الا خدينا مثلا الكالكولاتريس هي عباره عن ماده، يعني واحد الكورب عباره عن ماده. حنا قلنا بان الكورب هو عباره عن ماده، يعني راه تتكون منه الماده. هاد الكالكولاتريس يعني عندها واحد لا ماس، عندها واحد الكتله، يعني عندها واحد الكتله. هذيك الكتله دونك الا كانت عندها كتله دونك راها اوكيب دو ليسباس، يعني كتشغل واحد الحيز. مثلا الا حطيناها هنا راها غتشغل هذا الحيز هذا. بويسكو هي كتشغل واحد الحيز دونك شنو غادي نقولوا؟ بانها عباره عن ماتير. بويسكو كتشغل واحد الحيز فهي عباره عن ماتير. الا لاحظتوا راها درجت علينا الكتبه، دونك راها كتشغل واحد الحيز. بويسكو هي كتشغل واحد الحيز نقدروا نعتبروها ماتير، حيت قلنا باش نقولوا انها ماتير خاص يكونوا عندها جوج ديال الخصائص اساسيه هما لي طوندي اي لا ماس. بالنسبه اللي هي ماشي ماده هي الفراغ، يعني الفراغ نقدروا نعتبروه كاع من ماده، يعني ماشي ماده. وبالنسبه للهواء، الهواء راه هو عباره عن ماده. الا لاحظتوا ملي كنسدوا واحد القرعه، يعني الا سدينا القرعه راه اوتوماتيكمون تيكون يعني وسطها داك الهواء. يعني ملي كنبركوا على ديك القرعه الا بغينا نضغطوها، يعني هذاك لير اللي تيكون كومبريمي لداخل يعني ما كيخليش تضغط، يعني تتكون عامره بالهواء. كاين اللي غادي يسولني يعني فين ممكن اننا نحصلوا على الفراغ. هي في الصراحه يعني هذه القضيه صعيبه، يعني صعيبه باش اننا نفصلوا جزيئات الهواء على شي بلاصه باش نعتبروها فراغ. ولكن نقدروا نلقاو الفراغ نلقاوه في الفضاء، ولكن راه كيكون غير في بعض الاماكن، ما تيكونش يعني الفضاء فقط فراغ، ولكن راه تيكون يعني تحت البلازما ديال الهيدروجين ايتترا. الوغ دابا نهضروا على لا كونستيتيسيون دو لا ماتير، يعني الماده مناش كتكون. بالنسبه للماده مناش كتكون من مجموعه من الذرات، من الجزيئات، والجزيئات كيتكونوا من مجموعه من الذرات. اذا الماده راه كتكون من مجموعه من الذرات. هنايا لا ماتير اي كونستيتي دو لونسومبل دي موليكيل، يعني الماده كتكون من مجموعه من الجزيئات. الوغ كونستيتي دو بليزيور اتوم، قال لك اذا فهي كتكون من مجموعه من الذرات. لان علاش قلنا كتكون من مجموعه من ديال هاد الجزيئات؟ اذا فهي كتكون من مجموعه من الذرات. حنا كنعرفوا بان الجزيئات هي جوج او بليزيور اتوم، يعني لان الجزيئات هما فقط جوج او بليزيور اتوم، يعني جوج او اكثر ديال هاد لي زاتوم. اذا غادي نقولوا بان لا ماتير راه كتكون من بليزيور اتوم. يعني دابا مناش كتكون هاد لا ماتير غنقولوا بانها كتكون من مجموعه من الذرات. دونك دابا باش نديرو ليتيد ديال هاد لا ماتير فقط نديرو ليتيد ديال لي زاتوم.
بويسكو هاد لي زاتوم عندهم نفس الخصائص الفيزيائيه لهاد لا ماتيير. يعني باش نديرو ليتيد ديال واحد الماده فقط نديرو ليتيد ديال الذره ديال ديك الماده. مثلا بغينا نديرو ليتيد ديال يعني واحد القطعه ديال النحاس، غنديرو فقط ذره من هذيك القطعه ديال النحاس، يعني ذره ناخذوها منها وغنديرو لها ليتيد ديالها. بويسكو هاد الذره عندها نفس الخصائص الفيزيائيه لهذيك يعني لهذيك الماده، دونك راه الا عرفنا شنو مناش كتكون هذيك الذره راه غنعرفوا مناش كتكون هذيك الماده. بويسكو ديك الماده كتكون من بليزيور اتوم. مثلا كما قلنا ناخذ واحد الميطال، واحد القطعه ديال الحديد ولا واحد السلك ديال باردون، واحد القطعه ديال النحاس ولا السلك ديال النحاس، هذا نعتبره واحد الفيل دو كويفر، يعني واحد السلك ديال النحاس. بالنسبه لهذا السلك ديال النحاس حنا كنعرفوا بان الماده، يعني هذا السلك ديال النحاس هو عباره عن ماتير، يعني هاد لا ماتير كتكون من بليزيور اتوم. يعني الا لاحظتوا الا خدينا غير هذا البوين هادي راه غنلقاو فيها الملايير ديال لي زاتوم، لان لي زاتوم راهم صغار بزاف وما كيتشافوش بالعين المجرده، واصغر جزء في الكون يعني راهم تيكونوا صغار. يعني الا خدنا هاد البوين هادي غنلقاو فيها الملايير ديال لي زاتوم. حنا غادي ناخذوا غير اتوم من هادو، يعني غناخذوا غير اتوم ونشوفوها مناش كتكون. فوالا يعني كل ماده عندها يعني واحد لي زاتوم ديالها خاصين بها. بالنسبه لهذوك لي زاتوم فاش كيتغيروا، يعني كل ماده على الماده الاخرى كيتغيروا فقط في هاد لي نومبر دي زيليكترون، لي نومبر دي بروتون، ولي نومبر دي يعني دي كوش اللي تيكونوا هنايا. فوالا كل ماده كتختلف على الماده الاخرى فقط في هاد يعني لي نومبر دي كوش ولي نومبر ديال لي زيليكترون، لي نومبر دي بروتون ولي نومبر دي نوترون. اما لا ستركتير راه كتبقى يعني ستابل، يعني نفس لا ستركتير، يعني كيتكونوا اي ماده عندها يعني الذره كتكون من نواه وتتكون من الالكترونات والبروتونات والنوترونات. الوغ دابا شنو اللي قلنا؟ يعني دابا باش ندرسوا شي ماده غنهضروا فقط على الذره ديال ديك الماده، يعني باش نولوا نقارنوا يعني ماده مع ماده غنولوا نقارنوا غير الذره ديال ديك الماده مع الذره ديال الماده الاخرى. صافي هذه هي الفكره اللي بغيتكم تشدوا دابا. فوالا دابا غندوزو لا ماتير. بالنسبه لهاد لا ماتير كتكون يعني من لي كونديكتور، لي سومي كونديكتور اي لي زولون. تقدر تكون كونديكتور، تقدر تكون سومي كونديكتور، تقدر تكون ايزولون. يعني الماده تقدر تكون موصله، تقدر تكون شبه موصله، وتقدر تكون عازله. يعني شنو كنقصدوا بماتير كونديكتور؟ هي لي ماتير اللي تيكونوا كيوصلوا لو كورون، يعني كي كوندويز فاسيلمون لو كورون، ولا كنقولوا كي لي سباس لو كورون الكتريك. فوالا شنو هما هاد ليكزامبل ديال هاد لي ماتير؟ مثلا يعني عطيني دابا شي واحد ليكزامبل ديال الماده اللي هي موصله. مثلا لارجون، يعني لارجون راها ماده موصله، يعني الفضه ماده موصله، الكويفر ماده موصله، يعني النحاس، لور اللي هو الذهب ماده موصله، الالومنيوم حتى هو ماده موصله، يعني اتسيتيرا، الزنك، نيكل، فير، يعني الحديد حتى هو ماده موصله. بالنسبه لي زولون مثلا شنو هما المواد اللي هما عازله اللي ما كيوصلوش التيار؟ مثلا لو بابي يعني الاوراق ما كيوصلوش التيار، يعني لو فيغ يعني الزجاج ما كيوصلش التيار، لو بوا يعني الخشب حتى هو ما كيوصلش التيار، البلاستيك ما كيوصلش التيار. يعني خدينا لي زولون ودرنا فيهم امثله. وبالنسبه لي سومي كونديكتور حتى هما فيهم دي ماتير يعني خاصين بهم، ولكن غادي نشوفهم واش كيوصلوا التيار ولا ما كيوصلوش. يعني دابا حنا كنشوفوا غير اكزامبل ديال لي سومي كونديكتور، مثلا السيليسيوم، جيرمانيوم، لو كربون، يعني هادو راهم اكزامبل ديال لي ماتير اللي كيتسموا سومي كونديكتور. الوغ باش نفهموا مزيان هاد لي سومي كونديكتور غادي نشوفوا بعدا لي كونديكتور ونشوفوا لي زولون وعاد نشوفوا لي سومي كونديكتور، وغنديروا واحد المقارنه بيناتهم باش نفهموا مزيان هاد لي سومي كونديكتور. فوالا غنبداو بلي كونديكتور. الا اون فيبل ريزيستانس او باساج دي كورون، عندهم واحد الريزيستانس ضعيفه يعني باش ينتقل هذاك لو كورون، يعني عندهم واحد الريزيستانس ضعيفه اللي كتسمح لو كورون ينتقل. يعني كل ما كانت لا ريزيستانس ضعيفه كل ما لو كورون كينتقل. شنو كنقصدوا بهذه القضيه؟ يعني غنشرح لكم دابا. غناخذوا باغ اكزومبل واحد جينيراتور اللي هو ايديال، يعني خدينا واحد الريزيستانس ودرناهم في واحد لو سيركوي. الا لاحظتوا دابا باش نكالكيليو يعني لا فالور ديال هذيك لا ريزيستانس اش غنديروا اول حاجه غادي نديروا يعني
قلنا قبل ما نبداو يعني كنديروا لو سونس ديال لي جينيراتور، يعني الجينيراتور كيمشي من الموا لبليس. دونك لو سونس ديال المنحى ديال لاتونسيون او بورن ديال هاد الجينيراتور غتمشي من الموا لبليس. فوالا هنايا لو كورون، يعني ملي كنطراسيو لو سونس ديال الجينيراتور كندوزو لي كورون. فوالا لو كورون غادي يخرج من الجينيراتور، يعني راه سي ان ديبول اللي هو اكتيف، يعني غادي يعطي لو كورون وكيعطي كيعطي واحد يعني واحد لا طونسيون. حنا كنعرفوا بان لو جينيراتور كيعطي واحد لا طونسيون كونستانت كيلكو سوا اي ا بي، يعني كيعطي واحد لا طونسيون كونستانت كيلكو سوا لو كورون، كيلكو سوا لو كورون، لان هاد لو كورون راه هاد لا شارج هي اللي كتفرض هاد لو كورون، يعني هاد لو كورون كيتغير بدلال ديال هاد لا ريزيستانس. فوالا شنو كنقصدوا بهذه؟ حنا غندوي شويه بشويه. دابا قلنا بان هذا سي ان جينيراتور اللي هو ايديال. شنو كنقصدوا بايديال؟ يعني ما عندوش واحد لا ريزيستانس انتر. راه ديجا شرحنا داكشي في لي جينيراتور، يعني لي سورس دو طونسيون اي لي سورس دو كورون. فوالا هنايا قلنا بانه كيعطي واحد الطونسيون كونستانت كيكسوا لو كورون. فوالا كي باس هنايا، يعني اي ا بي راه كتساوي في هذه الحاله اي ا بي راه كتساوي او ملي كنهضروا على الجينيراتور اللي هما ايديال. دونك هنايا لو كورون كيمشي. دونك حنا كنعرفوا بان لا ريزيستانس هي واحد ديبول اللي هو باسيف. دونك لو سونس ديال لا طونسيون راه كيكون يعني العكس ديال لو سونس ديال لو كورون. يعني هاد اي ار ولا كنسموها اي ار ولا نسموها اي ا بي، يعني هاد البوان ا وهاد البوان بي اي ار ولا نسموها اي ا بي. الا لاحظتوا الا درنا هنايا لا لوا د مايل غنلقاو بان الا درنا هنا لا لوا د مايل غنلقاو بان او ناقص اي ار كتساوي زيرو، يعني درنا غير لا لوا د مايل. يعني اي او راه هي اي ا بي، يعني سوا دير اي ا بي ولا دير او. فوالا هنايا يعني او كتساوي اي ار. وحنا كنعرفوا بان يعني باش نديروا لا لوا دوم هنايا، يعني اي ار شحال كتساوي هنايا؟ هي لا كورون اللي كيعبر هاد لا ريزيستونس فوا لا ريزيستونس. ولكن اتونسيون الا كانوا هنايا متعاكسين كنديروا زائد، يعني غنديروا زائد لانهم متعاكسين. كانوا عندهم ميم سونس راه كنديروا ناقص. زائد ار فوا اي. فوالا حنا لاحظنا بان اي ار كتساوي ار فوا اي. وحنايا عارفين بان عطيناه واحد الجينيراتور، يعني هذا الجينيراتور كيعطي واحد لا طونسيون كونستانت. دونك دابا اش غنديرو؟ غنعطيو لا ريزيستونس مثلا نعطيوها اون فالور، مثلا نعطيوها 4، وغنشوفوا لو كورون شنو غيطرى ليه. مثلا اي ار شحال غتساوي؟ لا طونسيون او بورن دو ار غتساوي ار فوا اي، يعني مثلا نسموه ار 1 فوا اي. يعني هنا ار غيرناه، درنا واحد الريزيستونس كتساوي 4 اوم. يعني ملي غيرنا ديك لا ريزيستونس اش غيوقع لو كورون؟ ومثلا حنا ديجا عاطين في المعطيات او كتساوي 10 فولت، هذه فيكس، يعني كيعطي واحد لا طونسيون فيكس كيك سوا لو كورون اللي كيمشي منها. لو كورون اللي كيمشي منها كتفرضوا هذيك لا ريزيستونس. فوالا هنايا يعني عطينا ار كتساوي 4، وعندنا ديجا بان او كتساوي، يعني او كتساوي اي ار، او كتساوي اي ار تساوي ار 1 فوا اي. دونك غنعوضوا ار 1 ب 4. دونك اي شحال غتساوي؟ بويسكو او كتساوي يعني 10، دونك اي شحال غتساوي؟ هي 10 على 4، لان 10 على 4 نختزلوا 4 مع 4 غتبقى او. دونك هنا راه ما درنا حتى حاجه. دونك 10 على 4 شحال غتساوي؟ حسبوها بكالكيل. كتساوي 2.5. هادي كتساوي 2.5، يعني 10 على 4 كتساوي 2.5، يعني دابا ولات 4 في 2.5. وهذا قلنا هو لو كورون، يعني ملي عطينا ار 1 كتساوي 4 اوم، يعني اي عطاتنا هي 2.5. وإلا عطينا ار 1 عطينا 8 اوم، كتساوي 4 كتساوي 8 باردون في 10 على 8، يعني بحال ما درنا والو. يعني 10 على 8 الا حسبناها كتساوي 1.25. يعني شنو غتلاحظوا؟ بان الكورون كينقص،
يعني ملي طلعنا لا ريزيستونس اش وقع لو كورون هبط. اذا كل ما كبرت هاد لا ريزيستونس، يعني كل ما كبرت واحد لا ريزيستونس فواحد البلاصه ابليكينا عليها واحد لا طونسيون كما كتلاحظوا كونستانت، يعني الا كبرنا لا ريزيستونس اش غيوقع لو كورون كيهبط. هذه هي اللي بغيتكم تفهموا بان الا كبرنا لا ريزيستونس ديال واحد ديبول شنو غيوقع لو كورون؟ غادي يهبط. فوالا الا هبط لو كورون دونك هنايا الا لاحظتوا قال لك بان لي كونديكتور يعني هنايا الا هبطنا الكورون هبطنا لا ريزيستونس لو كورون كيهبط. حنا كنعرفوا اي كتساوي ار فوا اي، يعني الا طلعنا لا ريزيستونس لو كورون كيهبط، ولا هبطنا لا ريزيستونس لو كورون كيطلع. اذا هنا قال لك الو اون فيبل ريزيستونس او باساج دي كورون، يعني باش نقولوا لي كونديكتور راه عندهم واحد ريزيستونس صغيره. فوالا بويسكو عندهم ريزيستونس صغيره دونك راه لو كورون غيكون تري امبورطون اللي غيكون يدوز، دونك غيكون واحد كورون كبير. دونك فوالا الا كان كورون كبير دونك راه لا ريزيستونس كتكون صغيره. اذا هادو علاش سميناهم لي كونديكتور؟ لانهم عندهم يعني كيخلوا لو كورون يدوز واحد الكورون كبير منهم، يعني باش يتسموا لي كونديكتور خاص يدوز واحد الكورون كبير. بما ان هاد لا ريزيستونس راه كديبوند بليس الزيرو. الا لاحظتوا هنايا يعني هاد لي ميطو هادو اللي حاطين هنا، يعني لي ماتير اللي هما كونديكتور، الا لاحظتوا عندهم واحد لا ريزيستيفيتي صغيره 1.6 في 10 ناقص 8، يعني 0.000 يعني صغيره بزاف، يعني راه صغيره هادي بزاف. هادو الا لاحظتوا كاملين في 10 ناقص 8، يعني صغار بزاف. يعني دي ميثود يكونوا عندهم لا ريزيستيفيتي صغيره، ولكن حنا قلنا بان باش يكون واحد الماتير اللي هي كونديكتور خاص لا ريزيستونس تكون صغيره، ولكن حنا قلنا هنايا عندهم واحد لا ريزيستيفيتي صغيره. دونك شنو العلاقه ما بين لا ريزيستيفيتي ولا ريزيستونس؟ هي اللي غنشوفوا. حنا قلنا بان كل ما كانت لا ريزيستونس صغيره كل ما تيكون بون كونديكتور. ها هي درنا هنا يعني كل ما كانت لا ريزيستونس صغيره كل ما تيكون موصل جيد للتيار، يعني غيدوز لو كورون كبير. يعني كل ما كانت لا ريزيستونس صغيره كل ما لو كورون كيدوز كبير. فوالا هنا الا لاحظتوا راه كاتبين لك لي كونديكتور عندهم واحد لا ريزيستونس كديبوند للزيرو، كتقرب للزيرو. فوالا هنايا الا لاحظتوا هنايا عاطينا لا ريزيستيفيتي، حنا غنشوفوا شنو العلاقه ما بين لا ريزيستيفيتي و لا ريزيستونس. يعني كما كتلاحظوا هنايا هادو لا ريزيستيفيتي راه كل ماتير عندها واحد لا ريزيستيفيتي خاصه بها، يعني واحد الخاصيه فيزيائيه خاصه بها، يعني كتكون فيكس يعني، ولكن كتكون ديبوند للطومبيراتير. مثلا حنا اختارينا واحد لا طومبيراتير 20 دوغري سيلسيوس، يعني عبرنا لا ريزيستيفيتي في واحد لا طومبيراتير 20 دوغري سيلسيوس. غير واحد الملاحظه، لا طومبيراتير ما كتغيرش بزاف، راه كتغير واحد الكميه قليله، يعني كتغير واحد الكميه قليله بزاف. يعني شنو كنقصدوا كتغير واحد الكميه قليله؟ مثلا الا عبرناهم في 200 دوغري سيلسيوس غتلقى هنا مثلا في 10 اس ناقص 4 في 10 اس ناقص 3، يعني المهم كتبقى هاد لا ريزيستيفيتي صغيره. المهم هاد لا طومبيراتير ما كتغيرش بزاف، كتغير واحد يعني واحد الكميه قليله من هذيك لا ريزيستيفيتي. كنهملوا هذيك التغير، يعني هذيك الكميه اللي كتغير كنهملوها بدلاله هاد لا ريزيستيفيتي، يعني كتكون صغيره بزاف. فوالا هنايا دابا غادي نشوفوا لا ريزيستونس شنو العلاقه بينها وبين لا ريزيستيفيتي. الا لاحظتوا هنا ار سي لا ريزيستونس عندها شنو العلاقه بينها وبين لا ريزيستيفيتي؟ يعني كتساوي لا ريزيستيفيتي فوا لا لونغور على لا سيكسيون. يعني مثلا الا خدينا واحد السلك ولا واحد الفيل، الا شديناه مثلا وبغينا نعبروا له بغينا نحسبوا لا ريزيستونس ديالو، اش غنديروا لا سيكسيون، يعني الغلط ديال هاد الفيل فوا لا لونغور فوا الطول. يعني اش كنديروا لا ريزيستيفيتي ديال هذا، يعني لا ريزيستيفيتي راه كتكون خاصه بالميطال. مثلا الا شدينا الفير يعني الحديد راه عنده 9.6 في 10 ناقص 8، ولكن لارجون اللي هو الفضه عنده 1.6 في 10 ناقص 8.
يعني هذا عنده لا ريزيستيفيتي صغيره على هذا، يعني لا ريزيستيفيتي كتكون ديبوند لا ماتيير. يعني دابا باش نكالكيلو لا ريزيستونس اش كنديرو لا ريزيستيفيتي على حساب لا ماتيير، يعني كنشوفوا هذا لو طابلو كنشوفوا لا ماتيير اللي بغينا نحسبوا لا ريزيستيفيتي فوالا لونغور على لا سيكسيون. فوالا هنايا يعني باش نحسبوا كما كتلاحظوا هنايا، يعني الا شدينا جوج ديال لي ميطو عندهم ميم ديمونسيون، يعني عندهم ميم سيكسيون ميم لونغور، شنو غادي نستنتجوا بان مثلا هنايا يعني رو ال على اس، يعني بويسكو عندهم ميم لونغور وعندهم ميم سيكسيون، اذا شنو اللي كيتغير غير لا ريزيستيفيتي. يعني الا غيرنا لا ريزيستيفيتي، سواء الا طلعت لا ريزيستيفيتي شنو غيوقع لا ريزيستونس كتطلع، ولا هبطات لا ريزيستيفيتي شنو كيوقع لا ريزيستونس كتهبط. الا هبطنا لا ريزيستيفيتي كتهبط لا ريزيستونس. فوالا دونك كل ما كانت لا ريزيستيفيتي صغيره ديال هاد لي ميطو، كل ما لا ريزيستونس اش كتكون صغيره. والا كانت لا ريزيستونس صغيره شنو كيوقع؟ الا كانت لا ريزيستونس صغيره الا كانت لا ريزيستونس كتصغر شنو كيوقع؟ لو كورون كيهبط. فوالا قلنا بان الا طلعنا لا ريزيستيفيتي غطلع لا ريزيستونس، والا طلعت لا ريزيستونس غادي يهبط لو كورون. ولا شدينا هاد مثلا هبطنا لا ريزيستيفيتي، يعني خدينا مثلا لارجون راه عنده لا ريزيستيفيتي صغر من الفير، يعني لارجون راه الفضه عنده لا ريزيستيفيتي صغر من الفير. الا لاحظتوا الا هبطنا لا ريزيستيفيتي هبطناها دونك لا ريزيستونس كتهبط، وإلا هبطت لا ريزيستونس غادي يطلع لو كورون. دونك شنو غنستنتجوا؟ بان لارجون راه سي ان بون كونديكتور، يعني موصل جيد للتيار. يعني غنقولوا بان لارجون راه احسن من الفير، يعني لارجون راه موصل جيد للتيار احسن من الفير، لان عنده لا ريزيستيفيتي صغيره. كل ما كانت لا ريزيستيفيتي صغيره غادي تكون لا ريزيستونس صغيره، وكل ما كانت لا ريزيستونس صغيره غادي يكون لو كورون يعني كبير. يعني دونك غادي يكون موصل جيد للتيار. غادي نقولوا بان دابا شنو اللي غادي نكلاسيفيو هاد لي ميطو، غنقولوا بان لارجون موصل جيد للتيار لان عنده لا ريزيستيفيتي صغيره فيهم بزاف. الكويفر موصل جيد للتيار لان لا ريزيستيفيتي صغيره بزاف. الا لاحظتوا شفنا دابا لي كونديكتور، غنشوفوا دابا لي ايزولون. فوالا لي زونو الا مشينا شفنا لا ريزيستيفيتي مثلا شفنا ديال الخشب غنلقاوها 10 اس 10، كتفاري من 10 اس 10 على 10 اس 11. قلنا ديبوند لا تمبيراتير. فوالا كتغير من 10 اس 10 حتى 10 اس 11. وحنايا كنا شفنا بان يعني لا ريزيستيفيتي ديال هادو 10 اس ناقص 8، يعني صغيره بزاف. هاد لا ريزيستيفيتي صغيره بزاف بالمقارنه مع لي زونو، يعني لا ريزيستيفيتي ديال لي ماتيريو صغيره بزاف بالمقارنه مع لي ماتير اللي هما ايزولون. دونك كل ما كانت لا ريزيستيفيتي كبيره شنو غيوقع لو كورون؟ شنو غيوقع لا ريزيستونس؟ غتكون كبيره. ولا كانت لا ريزيستونس كبيره شنو غيوقع لو كورون؟ غادي يهبط. يعني هذا راه يعني هاد لي زونو راه ما كيوصلوش التيار. علاش ما كيوصلوش التيار؟ لانهم عندهم واحد لا ريزيستيفيتي كبيره. دونك بويسكو عندهم لا ريزيستيفيتي كبيره راه غادي يكون عندهم واحد الريزيستونس كبيره. وحنا كنعرفوا بان لا ريزيستونس العلاقه ديالها مع لو كورون راه كيريزيست لو باساج دو كورون، كتقاوم الباساج ديال هذاك لو كورون. كنتمنى ان الفكره تكون وصلاتكم. دابا غندوزو لي سومي كونديكتور. قلنا بان لا ريزيستونس ديال لي ايزولون كتكون ديبوند بليس لانفيني، يعني كتكون كبيره بزاف. وقلنا لا ريزيستونس ديال لي كونديكتور كتكون صغيره بزاف، لان لا ريزيستونس اللي كانت صغيره لو كورون اوتوماتيكمون تيكبر، ولا كانت لا ريزيستونس كبيره لو كورون كيصغر. هنا دابا غندوزو لي سومي كونديكتور. قال لك سيدي لي سومي كونديكتور بريزونت اون سيتياسيون انترميديير انتر لي كونديكتور اي لي زونو. قال لك كيمثل واحد الحاله وسطيه ما بين هاد لي زونو اي لي كونديكتور، يعني ما بين العوازل والموصلات. Ces éléments se caractérisent par 4 électrons de valence اللي غنهضروا عليها. نشوفوا دابا لا ريزيستونس ديالهم. لا ريزيستونس قال لك بان لا ريزيستونس راها كتكون يعني كبر من لا ريزيستونس ديال لي كونديكتور، وكتكون صغر من لا ريزيستونس ديال ايزولون. دونك راه عندهم دونك راه عندهم واحد الريزيستونس كتكون يعني كبر من لا ريزيستونس ديال لي كونديكتور. اذا بويسكو هي كبر من لا ريزيستونس ديال لي كونديكتور راه غادي يكون يعني كيوصل واحد شويه لو كورون.
وهنا عنده واحد هنا ما بين العلاقه ديالهم مع هاد لي ماتير اللي هما ايزولون عندهم واحد لا ريزيستانس كبيره. دونك راه كتكون لا ريزيستانس ديالهم بين لي كونديكتور وبين لي زولون. راه كنتمنى المعنى يكون واضح. قال لك لي سومي كونديكتور نو سون با دي بون كونديكتور اي نو سون با دي بون ايزولون. يعني قال لك لي سومي كونديكتور ما كيكونوش يعني موصلين للتيار مزيان وما كيكونوش عازلين مزيان. مثلا بغينا نعزلوا واحد جوج ديال المواد كيوصلوا التيار، بغينا نعزلوهم على بعضياتهم، راه ما غاديش نستعملوا واحد السومي كونديكتور، لان السومي كونديكتور كيدوز واحد الكميه قليله بزاف. دونك الا درنا هذا راه يقدر يوقع واحد الريسك. دونك حنايا الا بغينا عازل راه ما نستعملوش واحد السومي كونديكتور، لان السومي كونديكتور ماشي عازل 100%. وإلا بغينا مثلا واحد الموصل للتيار ما غاديش نديروا واحد السومي كونديكتور وسيط، لانه ما كيوصلش التيار مزيان، هنايا غادي نرجعوا لي كونديكتور، غادي نقول واحد الفكره فيهم. بالنسبه لهاد يعني لي كونديكتور قال لك سي زيليمون كي بوسيد او ماكسيموم 3 الكترون دو فالونس. شنو كنقصدوا بلي زيلكترون دو فالونس؟ مثلا غناخذوا واحد ليكزامبل ديال مثلا واحد الذره ديال النحاس. قلنا ما نبقاوش نهضروا على لا ماتير، وانما غنولوا نهضروا على يعني لاطوم ديال اي حاجه. يعني راه بويسكو يعني الذره عندها نفس الخصائص الفيزيائيه لهذيك الماده، غنولوا نهضروا فقط على الذرات ديال كل ماده، غنولوا نهضروا على الذرات ديالها. فوالا قلنا بان يعني باش نقولوا انهم دي كونديكتور خاص يكونوا يعني عندهم 3 الكترون دو فالونس على الاكثر. شنو كنقصدوا بلي زيلكترون دو فالونس؟ هما لي زيلكترون ليبر، يعني تيكونوا في الطبقه الاخيره، الكوش الاخرى. يعني الا حسبتوا هنايا غتلقاو الكترون واحد. بالنسبه لي كونديكتور امبوسيبل تلقى 4 ديال لي زيلكترون برا، لانهم على شنو تيقول لك فقط يعني في هاد البلاصه، يعني كنقصدوا في هاد البلاصه امبوسيبل تلقى في الكوش الكبيره تلقى فيها 4 ديال لي زيلكترون دو فالونس، راه كتلقى غير 3 او اقل، يعني او ماكسيموم يكونوا 3، يعني على الاكثر يكونوا 3. هنا الا لاحظتوا الذره ديال النحاس عندها فقط الكترون دو فالونس، يعني راها كونديكتور. الا لاحظتوا هنايا الذره ديال الالومنيوم يعني عندها نحسبوا هنايا 1 2 3، يعني في الطبقه الاخيره الكوش الاخرى عندها 3 ديال لي زيلكترون دو فالونس. يعني راه كما قلنا لي كونديكتور امبوسيبل يكونوا عندهم اكثر من 3 ديال لي زيلكترون دو فالونس، ولا تيتسموا دي زيلكترون ليبر. اما الا دزنا لي سومي كونديكتور غنلقاو فيهم 4 ديال لي زيلكترون دو فالونس، توجور كيكونوا فيهم 4 ديال لي زيلكترون دو فالونس. يعني ملي كنهضروا على لي سومي كونديكتور عندهم 4 ديال لي زيلكترون دو فالونس. فوالا بحال مثلا ليكزامبل ديال لي سومي كونديكتور راه ديجا قلنا بان نرجع نشوفوا ليكزامبل ديال لي سومي كونديكتور. يلا لاحظتوا قلنا السيليسيوم، الجرمانيوم والكربون.